حبيباتي أحبائي، السلام عليكم ورحمة الله. قناة الأميرة بلقيس للطبخ والجمال ترحب بكم وتشكركم على الدعم، وإن شاء الله أطلب منكم الاشتراك في القناة حتى يصلكم الجديد. هذا المشروب اليوم جبناه لكم كوصفة لعلاج البطن والانتفاخ، وكيساعد في بزاف ديال الحاجات. غادي نتكلموا على الأهمية ديال هاد العناصر اللي متكونة منها. هي في الحقيقة طرقوا لها بزاف الاخوات قبل مني، ولكن انا جربتها جوج المرات، نقصت ليا من الحجم ديال البطن ديالي صراحة، وهاد الجوف، لان ملي كيتنفخ لينا هاد الجوف كيزير لينا على الرئتين، ما كنبقاوش نقدروا نتنفسوا، والبطن حتى هو كي déranger بزاف الحاجات في اللباس، في التنفس، في المشي، في عده حاجات. المهم المكونات ديال هذا المشروب بطبيعة الحال الماء اللي عندنا، غيكون عندنا واحد تقريبا لتر، لتر ونصف على حسب الكاس اللي غتحطوا فيه. عندنا خياره، ما غاديش نديروها، نديرو يمكن خياره الا ربع. عندنا القرنفل، عندنا حامضه، من الاحسن ومن الافضل تكون بلديه زنبوعه. عندنا ورقة النعناع، عندنا سكينجبير طري. كنجيو كناخذو هكذا الخيارة، كنقطعوها على الطول او شرائح ماشي مشكل. ها هي قطعتها انايا بهذا الطول هذا. كنقطعوها هكذايا في الطول بالقشور ديالها. كنجيو للسكينجبير كنحيدو منه، كيكون من الاحسن منظف ومقاد. كنحيدو منه هاد شوية ديال الشوائب واي حاجة. Pardon. كنقطعوه طريفات باش يعطي لينا ديك الرائحة النفاذه ديالو. ها هو دا. كنجيبو citron، من الاحسن نحيدو ليه هاد الودينات ديالو هادو. كنقطعوه هكذا. هاد الزنبوع هذا راه فيه الريحة مزيانه ديالو، وكنعرفوا بان الحامض antioxydant ضد الشيخوخة، كيهضم. الخيار حتى هو مضاد للجراثيم، مضاد لسرطان المعدة. سكينجبير حتى هو مضاد لسرطان المعدة، laxatif يعني كيهضم، فيهم بزاف د المنافع. كنجيو للقرنفل هكذا، كنديروا 14 حبه، من الاحسن تكون 14 حبه ما تكونش اقل. كنجيو كنديروا الورقة د النعناع. النعناع الله يخليكم من هنا تكون، نجيو حتى للراس ديال النعناع كنحيدوا ليه هادي، كنحيدوا ليه واحد النباته هنا، هي اللي كتكون فيها واحد الدودة رقيقه ما كنشوفوهاش à l'œil nu، يعني بالعين المجردة ما كتبانش. ها هي كنحيدوا ليه هادي، هاد النباته هادي كتبقى عندنا الورقة بحال هكذا. كنديروها دابا، راه درنا خمسة، درنا voilà، درنا الخيار، سكينجبير الطري، الحامض، الليمون الحامض، النعناع والقرنفل. كنجيو كنصبوا عليها الماء اللي كيكون طايب ونبردوه، كنكونوا طيبناه وكنبردوه وكنعمروا عليه هنايا وكنخليوه. ملي كنعمروا هذا المقدار هذا، انا بصراحة اكتفيت الخيارة ما درتش فيها كلها، لان هاد ال récipient، هاد الاناء ما عنديش كبير بزاف. Donc شوفوا المقادير ها هي باينة، نوريكم المقادير. كنخليوه ليلة كاملة او واحد الساعة، مور الساعة كنبداو نشربو. من الافضل الا خليتيه ليلة كاملة، الغد ليه كتصفية، كترمي هادشي هذا، كتحتفظي بالماء ديالو، كتبقى كتشرب منه. منين تكمل لينا هذا كنحتفظوا به بالثلاجه باش ما تعطيناش فيه الريحة. منين كنكملوه كنعاودوه، راه مزيان وما غاديش تندموا الا درتوه، وغادي تبان لكم من اول استعمال غادي تبان لكم النتيجة. انا غادي نكب شي شوية هنا، غادي نشربو. ها هو راه déjà الريحة عطات زوينة ديال سكينجبير الطري. وديال الحامضه البلدية هذه والقرنفل. المهم الريحة ديالو مزيانه، غادي تستحملوها وبصحتكم وراحتكم. القناة كتشكركم على التفاعل ديالكم، وفي انتظار ال commentaire ديالكم والاشتراك. لكم مني احلى التحيات، شكرا.